جماعة، الجنيه ده ما فيه طريقة أي زيادة؟ قبل كانت في حديدة واقعة هنا ده فتشوها. والله يا قال لغايته نحن والله وصلنا الضنك خلاص، بقينا حاجة كده نن ما فيشين. معقولة نوصل مرحلة زي دي؟ يعني نلقط في ال 50 جنيه الواقع في الواطاه والحديد اللي هناك. يا اخوان الوضع ده حيكون ل 200 ل 200. بلا ما تشوف لنا كيمو يا اخي. اخوانا والله كيمو ده له اسبوع لا دق كفر لا في قرش خش جيبه، عطالته ذاته عطاله ناشفة خلاص. هسه لو وديته قروش الايجار كان جيبه اتملى. من وين؟ يا اخوان احنا نكون ناس واقعيين، انتوا عارفين في ازمة عالمية صح؟ واقوى الاقتصاديات مشلوله. يا كمال عليك ان نخش في الموضوع يا اخي. يا اخواننا يا اخواننا الشهر ده ناشف، شهر ناشف، وهو تشوفوا السوق براكم. يا اخي اسمع، بدون details. ها؟ بدون تفاصيل. ايوه يا اخواننا عشان نتخارج من الشهر ده لازم حل واحد، حل واحد. هاي نظرياتك دي انا بعرفها، تلف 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 وتيتك علي فوق راسي ده ما بتدين لكم، والله ما بتدين لكم، اصلي ما بتدين. يا بله يا بله ما دين يا اخي، ما دين. الحل واحد فينا لازم يعرس. لا حول ولا قوة الا بالله. والله يا كمال الله. انت عارف لما قلت الاقتصاديات ما اقتصادات، قلت الزول ده خلاص فاهم وزول عنده سب mentality. انت ما عندك اي مخ يا اخي. تعرس بياتو منطق. اول حاجة هدومنا في المكوجي لها اسبوع ما قاعدين نمشي نجيبها، حق المواصلة ما عندنا، قاعدين نتكلم عن الجنيه الواقع في الواطن نفتش فيها، تقول لي نعرس، نعرس بياتو منطق. يا اخواننا ما عرس عرس يا اخي، من دريبنا ده يا بله نقوم نخطب لك. ابيت ابيت. لا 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 دقيقة دقيقة، خلينا نشوف نظريته نهايته شنو كده. يقول يا بله يا بله نحن لما نخطب لك بنت الجيران، عمك حسن ده بنته جيراننا كتار، لما تخطبها اهو ناس نسابتنا، صينية داخله وصينيه طالعه، شاي كيك باستورما، هاكو الجلابية دي البسوها، ما عندكم غيار نغسلها، امركم عشان يقشوا لكم تمام. بعدين عين البيت ذاتها اللي خطبناها لك دي لو عجبتك واصل معاه بالفيول ما في عرسها. حسيت انه البيت دي كرن كرن ثقافة كده، وانا افتكر والحتة ديك لقيت ما قادر عليها، طوال يقول لها اسمع يا زوله، هي التليفون ده حق منو؟ افتح لك اي حاجة وتخرج منها والموضوع انتهي. اخوانا اخوانا انتم بتموا كيفين؟ تنظروا ساكت انتم؟ ما بدوني يا اخوانا ما بدوني، انا لا شغل لا مشغله، لكن اقول لكم النظرية كيمو موقفه خير مني. كتر خيركم وبارك الله فيكم، والله ده احساس منكم جميل جدا. بس لكن انا في الحقيقة ما في حقيقة وما في لكن. انت زي اخونا الكبير يا اخي، نقعد نعاين لك كده والسنين جاري دايرين لك ولد يسندك. انا بشوف نقوم نلبس ونمشي ناخذ الطوايا. ايوه كويس كويس اصبر، داير تخطبوا لي وين؟ عمك حسن ده جارنا بنته نخطبها لك طوال. لا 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 عليكم الله يا اخواننا، شوفوا لكم اي حتة اخطبوا لي في اي مكان. الجيراني ده اخطوني منهم، الراي ده راي صعب يا اخي. يا اخي ما تلكينا يا اخي، يا اخي ديل بعد حيبقوا نسابه والناس بتتغير، وزي ما بقول النسب النسيب عين شمس. ايوه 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 قلت كده؟ ايوه خير. ابشر ابشر يا عريس، ابشر يا عريس. فيك الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. والله مبروك يا كيمو، والله عجبني لك من قلبي. يا اخي انتم ما بتقصروا. مبروك يا كيمو، والله عجبني لك والله العظيم. طبعا لا كاول مرة يعني الواحد في حياته يقدم على مشروع زي ده، فبكون الصدمة ذاتها عامله كده. نعم نعم. اها ما قالوا لكم ادونا يومين ثلاثة كده نشاور، نسال اهل البيت عمامه، نشوف كيمو ده منو واخلاقه كده. وين يا coach؟ والله يا عمك ده ابو العروس ده ما صدق، بعدين البيت ذاته كبروس. يا اخي هو الراجل طلع معجب بيك طبعا، ماسك سيرتك لغاية ما مرقنا ما فك سيرتك. الله يبارك. لكن الزول ده زمان لما اجي انزل ميدان بيصفر ويعمل صفافير وكده. لا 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 يا اخي دي ما نشوة مشجعين ساكت، حرارة حرارة مشجعين. لحظة هاي التليفون. ايوه ايوه مرحب. تاي يا منصور بالغت يا اي اخوانا هاي هاي اخوانا هاي والله هو البيت ده راجل صعب، الصعوبيه دي في وشه يا اخوانا. لا لا يا اخي ما صعب ولا شيء، دي زغلغله عيون ساي. بعدين الموضوع ما كيمو، البيت بيتنا؟ بيتكم بيت كيمو. اوه يا شباب، العرس ده لو تم معناته العروسة دي حتيجي هنا، العروسة دي لو جات هنا نحن شافنا في السوق الشعبي ما كذب، العرس ده احسن نشوف له حل ما يتم. لا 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 لا. يا جماعة ال antivirus بتاع الموضوع ده عندي. يا اخي اسمع ماشي. معقول. دي التهاني طبعا. التهاني بدت. ايوه يا جماعة، انتوا كلمتوا زول؟ لا لا، يعني انت ما مشهور. هاي المعجبين وكده. ده بكون شنو؟ أي. اللعيبة بتاعتنا كان زمان اللي بيدربوا. يا اخوانا هاي هاي. ارجع الراجل. اخوانا والله احنا جوعنا. يا شباب ما تهموا، نحن عندنا نسابه. شنو جوعنا وبتاع، اصبروا شوية. اديها صنع. احتمال هاي تجينا صينية. هاي والله دي نسابتنا. coach والله coach. إيه. وانت ماشي عليك الله، فتحت الباب لقيت صينية كبيرة، مين يتناولها منك؟ يا سلام. عجبني ليه والله. والله. يستاهل، يستاهل. بدل ما يشبكنا 1 2 1 2 حاجة اللي قاعد في تشغل. مصيبته دي. ايوه حاجة تشغل شوية كده. اي والله. ايوه مرحب. السلام عليكم. اهلا. ان شاء الله كويسين. زيك. كيف يا ابو النسب؟ تمام. الحمد لله والله. ان شاء الله الجماعة كويسين. كلهم كويسين والله. جماعتنا اللي عندكم تمام والله. كلهم كويس، كويسين. الحمد لله. ابوي رسل لك قال لك اكل غدا. ايوه كويس. السلام عليكم. انا قلبي كان ماكلني، عارف الراجل ده راجل صعب، انا هين، لكن الجماعة جوا جاعوا.